تكلموا ما عندهم. والآن أنتم اجلسوا يا أهل مسارع. عندنا بعض القصائد لشعرائنا وأبطالنا فكلنا نجلس. أنبيس أدري أنس. الحمد لله كم أعطى من النعيم وكم منح من خير عظيم. الحمد لله عمت نعم وتضاعف ثاني. الحمد لله بالكتاب والسنة والحمد لله على الإكرام وشكرا على الإنعام وصلاة وسلاما على النبي عليك الصلاة ربك ما تدلى ضياء واعتلى صوت الهلات. وبعد فقد ينادي شعراؤنا وعلماؤنا بإذن الله يلقي إليكم فأعيروه مسامعكم. ينادي بالشاعر ابن جني فمناديكم إن شاء الله برئيسنا إن شاء الله يكون علي على ميسيس إن شاء الله يلقي إليكم. بدون الحمد غوصي في المجاني أخصصه إلى رب عيالي. ألا آلائهم طرا بقولي لأنت الرب أولى بالجلال. صل الله يا منان دوما على المختار فالراس بزالي. مع الأصحاب زمزمهم بماء جرى من تحت جنات الوعالي. كذاك التابعين ومن يليهم بإحسان وإتمام المنالي. وسددني على لطف سوي ووفقني بلطف النوالي لأن أنهي المقالة دون ثغر تؤاخذني به يوم السؤال. وستر يا إلهي كل عيب عن الفساد أصلا وبال. وبعد فأما قبل أقرؤك هذه الرحلة سيكتبها التاريخ. هذه الرحلة سيكتبها التاريخ وسنحكي لأجيالنا المتتالية. أقد جئتم إلى عرصتنا أهلا بكم في وادي العلم. أهلا بكم في وادي العلم دار الشعر والحكم بيئة الثقافة. هذه البقعة التي نحن في ساحتها تطلق عليها أسماء متعددة تطلق عليها أسماء متعددة ويليق بها فمنتجاتها لا تحصى كثرة ومميزاتها واضحة لمن خاض فيها وسمع زمجرها. فهي وارثة وفرع العلم يسقي بالزلال. فهل تطلع لياء النجم نورا وضوء الشمس حاضر في المجال. فهذا مثلنا والعكس عنا فقس هذا بذاك أيا خليلي. ولو سبق المعاهد للتفوق لنحن الأول الأولى المنال. تمجد قومه وكذا محب أيا ما ساني قد تابت هاني. شعاع الفقه ثم الشعر يتبع كذا القرآن مصباح الليالي. جمال العلم يعرف بالتواضع وشيمتنا التواضع بالفعالي. ومن في نفسه شك بقولي اسمعوا ومن في نفسه شك بقولي فيأتي بالدليل يرد قولي. قرية قد جئت أحكي وأبخر بما يكتب التاريخ عني ويذكر. وإن وقف الشعراء ضدي ببحر بنجل سوف أقتلهم بشعري وأبحر. لماذا؟ هل تعرفون لماذا؟ لا لأني ليت شعر وشاعر أديب وشيطان القوافي غضنفر. الحمد لله مكمل الليل على النهار أجرى بفقره على الأرض الينابيع والأنهار. والصلاة والسلام على نبينا المغوار محمد سيد الأخلاق على المرسل من عند الأرهار وعلى آله الأبرار وصحابته الأبهار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء الجبار. وبعد
سيداتي سادتي أيها الحضور الكرام، تحية مسائية طافحة من كؤوس الفرح والجمال إلى هذه الوجوه الباشرة اللامعة الغارقة في نجمة سحر الحلال، ما سال من ريح الأحبة زاكية. إخوة الأفاضل، الحروف تذهل عن رشده، الحروف تذهل عن رشدها من جمال المقام. أيها الحضور الكريم، بكل حفاوة ورحابة الضمير أرحب بكم مديرا أساتذة وطالبا أرحب بكم مديرا أساتذة وطلابا في جنة المعاهد. وهذه قصيدة ترحيبية تنطورية كنبائية على الطويل كنت في بحرها. أسلمى إليك الآن أنوي التقرب، فبعدك عني مؤلم صرت أعزب. أيا جنتي بنت الكرام عزيزتي معذبتي سلمى، أعيدي لي السبا. أسوق قوافي الشعر دون تردد، فيا معشر الكتاب دمنا لكم أبا. أسوق قوافي هو شاعر في دبلوماسي هو شاعر في دبلوماسي سلكية، شحم نبيل باسل بالهنكية. هو شاعر في دبلوماسي سلكية، شحم نبيل باسل بالهنكية. بديع المصاحب والسماحة شأنه، وإمام أهل الكبر من لا شكية. الشاعر الفخر الهمم بذنبيا، بعد الأمن الشاعر. الشاعر الفخر الهمم بذنبيا، بعد الأمن الشاعر المنبوكيا. يا إخوة بلبل نمساني ويا نيتا تدكاني يا إخوتي بندن مصاري ويا نيتا تكامير جنبي سوريا فو سوريا فو أفريكا فو أفريكاي هاني هاني بندن مصاري فو سوريا فو أفريكا فو أفريكاي هاني هاني بندن كمل الجمال بباب شعر أصله متفائل متفائل ولياليا. كمل الجمال بباب شعر أصله متفائل متفائل ولياليا. أنا جاهل قبل المجيء إلى هنا لا أعرف يا أمل. أنا جاي قبل المجيء إلى هنا فيني لا أعرف يا أمل. بعد الأمن يا أحيي يا إله اطلب لنا علما وفي طول الملا. بعد الأمين يا أحيي يا إله اطلب لنا علما وفي طول المدى. صارت أمور تغيرت ما سانيا، فإذا أنا علمت في دار العدا. فضل كبير يا أحيي لا ترى من جاء في بندق منى أنت الندى. فضل كبير يا أخي ألا ترى من جاء في بندق هنا أنت الندى. أنا نائب لرئيسكم وحبيبكم فعلي نفس الرئيس الأوحد. أنا نائب لرئيسكم وحبيبكم فعلي نفس الرئيس الأوحد. كمل الجمال من البهد الكامل متفائل متفائل. كمل الجمال من البهد الكامل
متفائل متفائل يا إخوتي بلد النمسا يا إخوتي بلد النمسا يا إخوتي بلد النمسا ميتا تلك أميرا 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 ميتا تلك